السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبتمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعيل الجرس باش يوصلكم ديما جديد. مرحبا بالمتابعين ديالي العزاز. المهم اتاكرا طيب نسمن راه ها هو ما درتو. شوف اللي يدير الخير ربي راه كاين اللي كيدير ليه الخير، الحمد لله والشكر لله. مشيت اسيدي لالا ايوا لالا يا لالا، ها هما ديال المسمنات، الله يعطي الخير اللي صاوبهم ليا وعطاهم ليا. ها نتوما مسمنات على حقهم وطريقهم. شي حاجة top صراحة. انا ما كنعرفش ندير بحال هذا، ما غاديش نكذب، داك المربع كنصرعو، ولكن هذا المدور ما كيصدقليش. عرفتو المسمن كي داير ولا ايه؟ ما شاء الله عليها. مسمن نيت مورق. ايوا قالت لي يا اختي كليتو عندها وصراحة كنت شبعانه. قلت لها عجبني هاد المسمن وفن، واليوم قالت لي هاكي المسمن، ماشي وحده ماشي جوج ماشي ثلاثة اللي عطاتني. عرفتو تبارك الله ما شاء الله، طبسيل ناكل نتفرقع. ها نتوما الله يعطيها الخير، حيت مسكينه قالت لي واش نسيتي ديك الساعة فاش كنت كنتوحم وانتي كتصاوبي ليا حتى انا؟ قلت لها لا، قلت لها انا لا، داكشي درتو لي لابسه بالله. قالت لي وحتى انتي ملي تشهيتي هاد المسمن نصاوبو لك على راسي وعينيا. شتي شي حاجة top والله الا واعر، بحال هذا اللي كيعجبني. شتي انا الا ما كاينش هكا المسمن رطب وخاوي من الوسط وداير هاد الوريقات، ما كنقولش هذاك مسمن. عرفتي تبارك الله كتصرعو ما شاء الله عليها، شي حاجة زوينة. داكشي علاش دير الخير وربي كيجيب لك الخير، والحمد لله والشكر لله. ها نتوما التفصيل نيت غير انا وحفيظه والوالدة، والوالد كياكل غير شوية، هو ماشي بزاف، هو كيضرو. الوالدة كتاكل حتى فيه حتى هي شوية. ايوا انا وحفيظه كندوزو فيه طول وعرض. وانا من عشاق ديال المسمن. الله يعطيك الخير اختي، والله يجعلها في ميزان حسنات ديالك، وشكرا لك بزاف. وراه ما طلبتولهاش، قالت لي ملي قلتي لي راه كصرعتي المسمن وعرفتي، قالت لي التعاليق ديالك كيعجبوني، الا الحاجة زوينة راه زوينة، الحاجة خايبة راه خايبة. قالت لي ملي قلتي لي راه كصرعتي هاد المسمن، وفعلا كتعرف دير المسمن، ولكني دابا ما شاء الله عليها تبارك الله عليها، مسمن على حقه وطريقه. كليت المسمن حتى عييت، هذا بوحدو كتصاوب اختي فاطمة، ولكن هي كتصاوب اختي فاطمة وكاينني ماشي بحال هكا، نجيكم من الاخر. ولكني ان شاء الله الا بغات هاد السيدة نقول سميتها، نقول لها نقول سميتها وتوري لكم الطريقة، ونمشي عندها حتى لدارها وتصور لكم الطريقة. سخطه باش ناكل عاوتاني المسمن، نقول لها راه عجب المتابعين باش ناكل عندها المسمن. صراحة ما عمرها ردتني، حيت نقول لها راني توحشت هكا شي حاجة ولا شهيت شي حاجة، يعني كتصاوب عليا صراحة ما غاديش نكذب. الله يعطيها الخير ويخليها في وليداتها ويخلي لها مولا دارها ويخلي لها صحيحتها، وهذا الشيء اللي كاين. ايوا المهم بالصحة والراحة، وشكرا لك بزاف اختي، الهلا يخطيك. ونمشيو دابا ناكلو حتى نشبعو ومن تماك دايزه. يلا مع السلامة.